بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد النبي الأمي الكريم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. تعالوا في الفيديو ده نتكلم introduction عن الإكسل وإيه هو الإكسل وأهميته شكلها عامل إزاي بالنسبة ليك أنت كداتا أناليست. أنا بعتبر إن الإكسل ده هو أهم برنامج خلقته البشرية على مر العصور، لأن لولا الإكسل ما كناش وصلنا أصلا للمستوى اللي احنا موجودين فيه دلوقتي. وان الاكسل ده حقيقي من اكتر البرامج اللي مفيش شركة على مستوى العالم مش بتستخدمه. يعني ايا كان شركة على في اي حتة على مستوى العالم هتلاقيها بتستخدم الاكسل. طب هو الاكسل ده عبارة عن ايه؟ الاكسل ده هو احد برامج شركة مايكروسوفت التابع لمجموعة برامج كده اسمها اوفيس. والبرنامج ده بيستخدم في تخزين البيانات بتاعتك. الاكسل ده هو عبارة عن شوية أعمدة مع صفوف، فبتلاقي في الآخر التقاطعات ما بينهم عبارة عن خلية. طيب، لما نيجي نبص هل البرنامج ده عبارة عن كام عمود، هتلاقي ان هو تقريبا حوالي 16 ألف عمود. وكام صف، هتلاقي ان هو تقريبا مليون صف. طيب، فده باختصار معلومات سريعة كده عن الإكسل. تعالوا مع بعض نفتح الإكسل ونشوف هو البرنامج شكله عامل إزاي وإزاي أصلا بنخزن جواه البيانات بتاعتنا. ده شكل البرنامج. مجرد ما تفتح البرنامج وتفتح شيت جديد هتلاقي ان البرنامج معاك بالشكل ده. تلاقي هنا بقى دي الداتا بتاعتك. طيب، هتيجي تقول لي الداتا دي عبارة عن ايه، او هنا نقدر نعمل ايه؟ لو انت مثلا جيت تبص على العمود ده هتلاقي ان ده عمود ودي صفوف. تقاطعات الأعمدة مع تقاطعات الصفوف بيديك في النص خلية. الخلية دي هي دي بقى اللي احنا بنتكلم عليها، ان انت تقدر تكتب احمد مثلا، تقدر تكتب 1 2 3، تقدر تكتب 20 25، تقدر تكتب 20 30، تقدر تكتب فيها اللي انت عايزه. عايز تكتب تاريخ تقدر تكتب تاريخ، مثلا على سبيل المثال 1/1/2030. فهتلاقي القيمة أو الداتا عندك. تقدر تدخل أي قيمة أنت محتاجها. الإكسل ما بيقولش لأ. الإكسل ما بيقولش أنت محتاج تدخل إيه هنا وما تدخلش إيه هنا. أنت اللي بتبدأ تدخل الداتا اللي أنت محتاجها. طيب، إحنا في الداتا أناليسيس بنستخدم الإكسل ده كإيه؟ عندك تو اوبشن. يا اما بتستخدم الاكسل ده انك تستخدمه كداتا اناليسز وتعمل فيه الداشبورد، بس طبعا يعني حلو كويس وزي الفل. بس انا بهتم اكتر بالباور بي اي، والباور بي اي احسن بكتير جدا في ان انت تتعامل مع الاكسل. لان انت الاكسل انت بتعتمد على الداتا اللي جايه من الملفات اللي في الاكسل بس. انت ممكن في الباور بي اي تربط ملفات جايه من الاكسل على ملفات جايه من داتابيز على ملفات جايه من كذا مكان. حتى تقدر تعمل لهم لو عندك كذا ملف اكسل تقدر تعمل لهم داتا موديلنج وتربطهم جوه الباور بي اي. ففي الاخر انت بتقدر تستدعي بيانات من التيبلز دي كلها مع بعضها. عشان كده انا بهتم جدا في الداتا اناليسيس بان انت تبقى فاهم كويس قوي ازاي تتعامل مع الباور بي اي. لان الاكسل في الاول وفي الاخر انا بعتبره نوع من انواع الداتابيز. لان حتى لما تيجي تعمل انتجريشن ما بين الباور بي اي واي مصدر بيانات اولهم بيكون الاكسل. فهو معتبر ان الاكسل اصلا نوع من مصادر البيانات كداتابيز. فانا بعتبر ان الاكسل ده داتابيز وبتعامل معاه على انه داتابيز، ومش محتاج منه اكتر من انه يكون داتابيز بخزن فيه البيانات عشان ارفلكت الكلام ده جوه الباور بي اي. تمام. طيب، انت تنسيقات انت مش محتاج تنسق اي حاجه جوه الاكسل. لان اوريدي انت لما بتيجي بقى نشرح الكلام ده جوه الباور بي اي هتلاقي نفسك اي معلومه كنت محتاج تاخدها من الاكسل هتاخدها من الباور بي اي. البيانات ممكن ما تبقاش كلين ومش واضحه بشكل كافي جوه الاكسل. انت بتعمل لها كليننج وتوضحها بشكل كافي جدا وتهتم بيها وتظبط البيانات بتاعتك جوه الباور بي اي. يعني مثلا على سبيل المثال عشان تكون فهمت القصة دي بشكل واضح جدا. لو أنا جيت كتبت 50/3/2025 على سبيل المثال، هل ده تاريخ؟ هل ده قيمة تاريخية؟ لا. طيب، لو أنا اديته الديت بتاعه إن ده ديت، هل اداني ايرور؟ ما ادانيش ايرور. ليه؟ لان هو بياخد اي فاليو انت بتدخلها له ايا كانت ايه هي، هو هيقبلها زي ما هي
مش هيديك ايرور. ولكن لما تيجي تستدعي القيمه دي جوه الباور بي اي هيديك ان القيمه دي ايرور. ليه؟ لان الباور بي اي فيه جزء مهم جدا اسمه التايم سيريز انتليجنس او السلاسل الزمنيه الذكيه، اللي بيقدر من خلالها يطلع لك الدي والمانس والكوارتر واليير وكل اللي انت محتاجه. ف 50/3/25 ده بالنسبه له هو مش فاهم اصلا انت بتتكلم عن ايه او تقصد ايه بالمعلومه دي. فمهم جدا ان انت تبقى واخد بالك ان الجزء ده او اي داتا انت بتدخلها في الاكسل مش هتقدر تعمل عليها كنترول غير لما تعمل باور كويري وتقدر تعمل كليننج للداتا وتقدر تشوف انت محتاج ايه بالظبط عشان تقدر ترفلكت الكلام ده عندك في الداشبورد بشكل صحيح. تمام. فده انترودكشن سريعة، انا مش محتاج منك اي حاجة في اي شغل انت هتشتغله او شركة انت هتشتغل فيها او حتى كفريلانس، هو ان انت تستدعي بيانات بشكل معين او البيانات، وده هنتكلم عنه بالتفصيل الفيديو الجاي، ان انت تكون البيانات متظبطه في الاكسل بشكل معين. غير كده مش محتاج منك اي حاجه. تمام. اشوفكم ان شاء الله الفيديو الجاي.